بطاطا، وشنو عندنا هنا؟ جاجيك. وهسه راح اوريكم هاي الاكلة المفضله. هو طبعا كل الاكل عندي مفضل، بس هاي احبها هوايه، احب هاي الاكله، اخرب عليها. فراح اكل بيدي، لا تقولوا لي يلا اللي خاف. تحجون وما ادري شنو، ليش تاكل بيدك. فاليوم هذا يعجبني اكل بيدي انا. شوفوا هاي شوية نحط هذا طماطم عمبه. فهذا الاكل روعه، جربوه، اعتقد انتم مجربيه. اكيد. هاي انت شو تحب هذا التمن احمر؟ احب اموت عليه، ما اعرف ليش اموت على التمن احمر. هي مو لعد ما قلت لك اكلتي المفضلة؟ اها. ويا هسه هذا عرفتوا احبابنا اكلت ابو سمرة المفضلة تمن احمر وباذنجان. بعدين نسالهم راح ينسون، وهاي سويت لهم فيديو على مود يتذكرون. يعني مو باچه؟ الباشا طيبه، احبها الباشا، اموت عليها، بس لا لو تجيبي لي هذه والباشا اكل هذه. صدق؟ اي. واو. بالدعم. نحبكم هواية. نحبكم. ونجيبكم بفيديو حلو واكله جديدة طيبة، واشوفكم. حبكم. اقطع. اقطع.